صباح النور على احلى واغلى متابعين. كنبغي نقول المتابعين الناس الزوينين ديال القناة او القنوات ديال ستار الحاج المتواضعين، petits قنوات، الله يحفظكم، كتكبروا بينا، الله يكبر بكم. نبغي نقول لكم سنة ان شاء الله، هاد السنة الجديدة ديال 2024 تدخل علينا بالتيسير والرخاء والراحة والشفاء لكل مريض يا ربي، ويطلق كل يعني كل مسجون الله يطلق سراحه يا ربي. الناس المظلومين، المجرمين لا، المجرمين خلي باباهم يغرقوا، ما عندنا ما نديروا بهم، يخرجوا يتكرفصوا علينا وعلى ولادنا. تحياتي لكم، الله يحفظكم، شكرا لكم اللي كيبارك لنا هذه السنة الجديده، الله يبارك فيكم، علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين، وينصر الاسلام والمسلمين يا ربي امين، وينصر خوتنا المجاهدين اينما كانوا واين رحلوا وارتحلوا. الله يحفظكم ونبداو على بركة الله. شكرا شكرا لكم. خرجت لنا سيدي البارح البنيته ديالنا المرضيه، راكم عارفينها، المهدية اللي واخده الرضا من كل جهة وطريق، لا حول ولا قوه. هذا اخر الزمان الاخوان، هذا هو اخر الزمان، ركزوا معايا. قالها الحبيب، قال من علامات الساعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ان تلد الامة ربتها. من علامات الساعة غادي تولد المراة اللي يربيها. فعلا هادشي اللي كنشوفو، وكاين الناس اللي كتصفق وكاين الناس اللي كتشجع. اجي انت يا مرت عبلو دوزي، غتجلسي ليا تما، بعدا غنجبد لك ديك الودنين، الا ما قرصهم لك الراجل ديالك وانا غادي نقرصهم لك. جلس تما، ما حشمتيش؟ دابا انت في وسط العائلة وجالسه مهيجه البنت على امها وخدام عليها ديك الام لانها بديتي كتعاود لنا الخبير. انا كانت امي كتدخلني للحمام وكتكسلني وكتجبدني. شرح حشومه يهضروا فيه الناس الاصلات، ياك المتابع؟ حشومه كتكسلني وانا عندي 18 19 عام وكنتكسل تندير هكا اش هاد المحتوى الزبل؟ وبرت عبلو عبلو عبلو، تا فين تالع مع دوك الناس؟ تجي شد علينا المصيبة ديالك، خدامه تعاود ليا وانا جالس نتصنت وهذا، وكاين اللي بدا يخايل هي جالسة في الحمام، هي داخله، هي خارجه، هي هادي، هي صوبت، هي حيدت، هي بنادم كيبدا يخدم العقل الباطني. دابا حنا كنعاودو، بنادم كيبدا يخايل. خايلوا معايا دابا، قلت لك داخله مع ما وهذا، وقع داك الشيء وحيدتها هكا وكسلتها وجبدتها ومسكينه وكتعقل عليها حقها وانها غسلت لها وهي بالولاد. ايوا هادي راه عرفتي شنو كدير لمها ولا ما عرفتيش؟ هذا العفريته هادي عرفتي شنو راه ما خلاتش، يا الشطابه يا اللي كتمشي مع الرجال، يا اللي دابا نتوما كتمشيو تشوفوا غير الام شنو دارت الام. نعلة الله عليكم في هذا الصباح، ياك الاخوة؟ لعنوهم صافي، خصهم يتلعنوا. علاش نقولوا كلمة الحق؟ واخا سيدي، هاد سعاد شنو دارت؟ يلا سعاد شنو دارت في ملك الله؟ سعاد طالبت بنتها شكون؟ قالت لها ما شكونش، قالت لها غندير شكايه، انا عندي اخبار. شكون اللي جاب هاد الاخبار؟ ماجده. فين كان ماجدة اللي شدك يا ماجدة ويقطع لك داك اللسان يا ماجدة على الكذوب او على الهربه اللي هربتي؟ ايوا بان يا ماجد، وفين نتوما خبقتوا علينا ماجدة ماجده، عيطنا لها هي جاية، هي تشد الطوبيس، هي فيني فيني؟ كنتو كتسينو الحكم النهائي. فين هي ماجدة؟ فين هي المصداقية؟ مشات له المصداقية يا ربي السلامه. والله العظيم تحياتي لسعاد جوهره، تحياتي الاصل الطيب. لماذا هذيك سعاد بجوادها الاخوان، والله العظيم واللي حك عليها الا كيجيب الربحه، والقنوات واللي خرجوا يشنتفوها وداك الشيء، شي حماق، شي تلع، شي هرب، شي بدا كيجمع الكواغط. هاد الناس تلفوا والله الا حماق عباد الله. وبدا بدا مثال بدا غا يرون، ما بقاو عارفين شنو يديروا، يقدموا لي ياخروا لي يهربوا ولا شنو. واخا خرجت لينا مرت عبلو، كنا لينا ما بين خرجت لينا في الفيديو هكا في اليوتيوب، قلنا راه نشوفوا. ما عرفت هاد السيدة تمشي تقول لهم الله يهديكم سيدي ولا لا لا، ولا جمعوا طويو هكا. خصك تهضري انت من العائله، سيري مع الوسط مع الحق، ما تجي هنا ما تجي هنا باش انت تبقى مزيان. وانت عندك ولادك ما عرفتش غيديروا فيك. هذيك طالعه وحده بحال الجنيه هذيك. غير الله يستر. الدريسيه البقعه، واش هذيك؟ شنو؟ تبارك الله عليها، هذيك باينه، باينة السودانيه، هذيك غادي تكون حاره. اذا خارجه يا مرت عبلو، قولي كلمة طيبه، ماشي انها ذاك الام لو كان دارت لبنتها ما دارت لبنتها، وعلاش وكان مشات وكان جات، وتقول لبنتها حبسوا القنوات، وقفوا القنوات، وخليو بنتي تعيش الحياه. سد، منين تجيبين هاد الافلام؟ منين؟ فاش كتفرجوا؟ المكسيكيين ولا الهنود ولا شنو؟ ومرت عبلو والحمقى والهبيله والبنت صافي راه فقدت السيطرة مع الام، وراه ما خلتلهاش، وراه ما بقى حلاوه، والقادم صادم والشكايات جديدة وخطر القضيه. والله العظيم القضية خطيره، راه الجمعية مدخل بلا ما نهضر، ياك الاخوان؟ بلا ما نهضروا، خليو داكشي تما. ايوا راه داخله الجمعيات. والله يا بنيتي الا ما عاد عصروك، ما بغيتيش تحشمي. حنا كنقولوا يهديك الله، يهديك الله، وانت زايدة فيه. انا كنصحك، كنقدم لك النصائح، وانت غير زايده. دبري راسك معاهم، دبري راسكم، راه ناضوا ليكم، راهم غيتحزبوا ليكم، والله غيقطبوكم. دبر راسكم، شي لا بيناتكم. والله الا الجمعيات ولا كلشي واقف. الله يجعل السلامه. غادي تبقاو تشوفوا هذا العام ديال 2024، واو واو واو، داخله خوتي غادي تكون سخونة طيح اكثر من نايض. انا نقولها لكم من هنا، والله الا طيح اكثر من نايض. وراه دابا الاخرين راه شداتهم القفقافه، راه بداو كيترعدوا، ها بداو كيجمعوا عاوتاني السواني، السواني عتقونا بالسواني، غير كيتلفوا كيبداو السواني السواني. نجيبو لكم السوارت تشدوكم الرياح. المهم مرت عبلو، عاد ندوزو للمرضيه وندوزو للمسائل. مرت عبلو، على من كتكذبي؟ على من امرت عبلو كتكذبي؟ وانت طلعت لك القناة واحد شويه، بديتي غير كتفرفري وخارجه وغير كترون، ما عارفه حتى الموضوع حتى شنو هو، حتى كلمة جملة مفيدة ما عارفاهاش. قالت لك في حاله لا يرثى لها. يلا، قالت لك خرجات في حاله لا يرثى لها. يلا OK، وهضروا معاها وفسروا لها هذه منين نفهموها؟ ما نعرف. قالت لك اسيدي لاله يسرى يا الورده وكتبغي راجلها. هذه مرت عبلو الكذاب، دا كذاب هذا، كتكذب يا مرت عبلو، ما حشمتيش. قال لك الراجل ديال كيموت، كيموت عليها، كيموت على مرتو، اي هاي، ومستعد. قال لك ما عرفش يدير، انت مشي غير يسلم غير علينا ارض المحكمه. انا كنموت على مرتي، اتحدى العالم، ما نتخبعش، نخرج. شكون اللي كيهضر ليا في مرتي؟ ها وخرج اسيدي، مالكم؟ انا غادي نديها شغلكم. ارا لا فتح ليا ال live ويخرج ويتسنطح، والحب ديالو هذا. اسيدي بعدوا ليا مرتي ولا ما يعجبكم حال، انا باغيها وهي باغياني، ويتحدى العالم وتحدى والديه وتحدى العائلات وتحدى الناس وكل شيء. السيد ما خبع، حشمان، حشمان يبين وجهه، حشمان يزيد، حشمان من الوجه عنده انه كيبغيها. يا مرت عبلو، مرت عبلو، على الشيطان، على الشيطان. مرت عبلو، قولوا شي كلمة اللي منطقية وتجي معاك، حتى الا كذبتيها تجي معاك. هذيك كذبه باينه، هاي هاي هاي، وهادي زعتا كاينه. شربوا القهوة نتوما الخوت، عطيونا ال like الحباب في هذا الصباح الرباح، هاد الصباح الرباح. الله يربحنا ويربحكم مع الله تعالى مع هاد القوم هادو. هاد القوم هادو والله الا ما تربحوا معاهم والو، ولكن الحمد لله كنغيروا فيهم المنكر. اللهم يا رب ثبتنا الاجر. حنايا كنقولوا غير كلمة الحق. ايوا باش تخرج هاد برت عبلو وتكذب علينا وتقول لنا زوجها كيبغيها خوث وغادي يتزوجها خوث وغادي تولدوا الوليدات وغيديروا الخوث، وهي كتبغيه وهو تيبغيها. من كتكذبوا؟ على من كتكذبوا؟ على كذبتوا الكذبة وتيقتوها ولا؟ والسيد كيتسنى غير الحكم، الحكم غيدير الحل، bye bye، مع السلامه، باينه. اما اللي كيبغي شي حد، انا كنعرف واحد الصديق ديالي، كان صديق، كان كيبغي واحد البنيته، كان كيبغيها، والديه ما كانوش باغيين ولا والديها، وكان كيجي. وكيبقى يغني تحت السرجم، والله العظيم بحال داكشي ديال الافلام ديال روميو وجولييت وداكشي. حبيبتي كيبدا الشعر وكذا وداها، وكانوا كيقولوا كلام فيهم بجوج وكذا، هذيك لا وداها. السيد مخبع، ما قادرش يبين وجهه للكاميرا ولا للناس ولا للمجتمع، ما راضيش بهذه الكلمه، ما راضيش بهذا المعنى. ومشاو لعندو الاخوات وقال لك ما راضيش، وقال لك ما باغيش. بالسيف اخو شي ما يبغيش. كاين شي واحد غيبغي شي وحده مثلا ستار بالحاج غيتزوج، غادي نلقى وحده مسخوطه مطاحنه مع امها ومتهمه مع باها. الله يسر، الله يسر، الله يسر. شاف زينة ويسر. اجي مرت عبلو، القضية ديال زينة المحارم مازال ما تحكمتش وما بيناش الحقيقه. وهذا الراجل هذاك انت دابا واش منين نشدوك، منين اجي غنقبطوك؟ كاين شي دابا حنا الرجال وكنعرفوا بعضياتنا، كاين شي واحد يدي وحده وما عارفش حتى مالها ولا شكون ولا كيفاش ولا مالو، الطور هو جاموس. ويلي ويلي ويلي، استغفر الله. مع من عايشين حنا؟ ومرت عبلو شنو قلتي؟ واحد الكلمة قلت لك حنا حشرات في هاد الدنيا، حشرة. ولا كنت انت حشرة انت وعائلتك، حنا راه بنادم. قلت لك حنا غير حشرات، نتوما ماشي حنا، ما تجمعيش كلشي. قلت لك حنا في هاد الدنيا غير حشرات. ويلي سيري يا الجاهله، سيري ديري محو الامية، كما تفقهي شي شوية تعرفي تنطقي شي كلمات. حشرات، ربي خلقنا في احسن تقويم الحمد لله. قال لك حنا غير حشرات. لا حنايا بقرات، حنا رسومات هنايا. نوض نوض يا مرت عبلو، نوض اجي يا عبلو، شد لينا مرتك قريها ولا تسد عليا داك القنت، سير بحالاتك. دوك الناس زعما راهم شدوا الطريق دابا وغاديين بداو تيديروا لنا في الفيديوهات والكذوبات حتى هما. السلام عليكم، كي دايرين اسيدي؟ بخير، توحشناكم. بخير اسيدي، المرة ديالي هي معاكم قايمة بالواجب. وتهرسي نتيا ولا عطيونا شي حاجه، ديري المحتوى انتيا. عبلويه، انت خصك ديري المحتوى وخلي العائلة ابعد عليك في الثقه. اش دخلك؟ انا ما عمر شي عائلة منتقده كتنتقد العائلة ديال التلعوين. دايرين اسره، السمية ديال القناة ديالكم اسره مخرمزه، صافي سيري مع الاسرة المخرمزه ديالك. اش كتجبد؟ لا ام ماشي هي هذيك، لا باغية تتعاطى، باغي تجاوب معاك سعاد، جاوباتك واحد جوج كلمات، شفتي الفيديو طلع لك هذا، حبساتك البقه فراناتك، قالت لك حبسي حبسي باش ما تطلع لك المشاهده. راه ماشي خايفة عليك باش تكوني عارفه هادي. لا غنداك غادي يصيفطوك، غادي يديروا لك. لاش غيصيفط؟ لاش غيصيفط؟ ما كتقتلي الارواح. المهم البارحة الاخوان خرجت البنت وكل شيء صفق عليها، وقالت لك غادي تتبع ان شاء الله الشكايات، وقالت بان ان شاء الله القادم صادم وانا غادي نبدا حياة جديدة وكلها مليئة بالشكايات. لا عام كي داير داخل مليئة بالشكايات والقادم صادم وانا هادشي الاخوان باش تفهموا شنو واقع. عندك السريعة ولا البنت راه ما كيخرجوش من ديتهم من راسهم، والله العظيم الا كيخرجوا عاطينهم الخطة او الوريقه او كيعرضوها. خرج بنيتي قوليها شنو شنو واجي. فاش خرجات البنت المرضية خرجت بداك الفيديو وقالت لهم انا هادشي بزاف عليا وانا الفلوس. قلت لكم راه في العشية او في الليل غيديروا السواني، داكشي اللي كان. موراها بساعتين ولا شحال خرجت الروبله، السلام عليكم، شفتوا البنت ولا ما شفتش؟ كيديروا بنسوم مش عاد تصدموا وهما عاطين الخطة من عقلتوا على السريعه. قلت لكم اسمحوا لي غادي نسد ال live، عندنا شي مسائل غادي نستفوها وعندنا اجتماع. هذا هو الاجتماع ديالهم، كيبقاو يخططوا. خرجي انت، ديري انت اشنو غادي ديري، خرجي بهذا الفيديو قولي هذا، باش غينصبوا على المتابع ماشي عليا انا. او اللي غيعطيو الفلوس، خصهم يمهدوا. خرجي انت بفيديو طلبي، قول لهم انا بزاف عليا، وانا قلتها لكم في ال live البارح، سيروا قبل بيخرجوا بالسعايه، قبل بيخرجوا بالسعايه قلت لكم راه غيخرجوا يسعاو، راه غيديروا السواني. استغفر الحاجة لم يعرفوا الله يك الحباب. ما كاملة الساعة سيد المكارة خرج قبيلة ابو معيز. السلام عليكم، كي دايرين؟ كل واحد كيعطي كلمة من هنا، تخرميزه من هنا، تخربيقه من هنا. او بقات فينا البنية مسكينه، خصنا نعاونوها شي دفيعه عافاكم متابعين. انا اللي كيبقى فيا هما الاساتذة مساكن، انا اللي كيبقى فيا هما الاساتذة. عرفتي داك الاستاذ اللي كيكون قرا واسمه كيزعزع، يعني في شكل كيوقف في المحكمة كالاسد الشامخ، هو مسكين. تحيتنا اليوم. الاتعاب ديالو اللي خصك تحط له صحيحه كتجمع بالبقشيش، شي كيعطي 100 درهم، شي كيعطي 50 درهم، شي كي الله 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 يرحم لا بزاف كيحيدوها البنادم. ولكن الناس بزاف كتعيق الناس. برافو عليكم، كتبوا لهم في التعاليق، قال لهم من الاول ما تشريش الحانوت وتخدم على الشكايات. برافو برافو، ولا رجعي للور تكمشي. وراه هادشي وضحت لكم البارح في الفيديو، رجعوا للفيديو اللي في قناة ستار بالحاج مصداقية جوج وغادي تسمعوا ب les détails. درتنا ال réaction عليها قبل ما يخرج، قلت لكم راه يخرجوا غيسعاو غيديروا ويفعلوا. دابا هما في هاد 2014 غيكونوا شح في المواضيع، ولكن باش يكثروا الخدمة شوية والقادم صادم والجمعيات داخلين وشكايات جداد تقال وقضية حامضه، خاصهم حتى الطرف الثاني باش ما ينهزم خاصهم يدعموا باي حاجه. يلا هلم وعطيونا الفلوس باش على الله على الله حتى هما يقولوا راه حنا معاكم، حنا كاينين. اما الا بقاو عليهم غير الراس، الشكايات، شي كيدخل الحبس، شي متابع في حاله سراح، شي لداخل شي خارج، غيتردموا. شكون اللي غادي يتحشم؟ قبيلة ابو معيز هما اللي مسيرين، غيقولوا او انا انهزمنا، والهزيمة صعيبه. لا هما خاصهم، عرفتي داك الماتش ديال الكره اللي كيكونوا خاسرين ب5-0، كيقولوا مصاب نماركو غير واحد، غير واحد، غير هدف الشرف، فهمتوا؟ كيتسناو يماركيو شي بيت، او انا مازال لحد الان. الحباب ديالي، صباح النور عليكم مرة اخرى، والسنة السعيدة إن شاء الله تدخل عليكم بالمسرات والأفراح والهنا والراحة والإيمان والتقوى والرحمة لينا ولوليداتنا ولوالدينا يا ربي آمين. الله يحفظكم لينا ولا لا يخطيكم علينا. خصنا إن شاء الله فوقاش السنة غادي تدخل؟ الله ما عرفتش، نشوفوا شحال في الشهر، لا ما بقينا عارفين شنو واقع، اش غدا وقيلا، الله اكبر، ما عرفتش شحال غيخرج هاد الشهر، الله الله ما عرفت. المهم تحياتي لكم، تهلاو ليا في راسكم، نشوفوا ان شاء الله. تحياتي، سنة سعيدة وأحلام لذيذة وحلوة جميلة، وكل عام وأنتم بألف خير. السلام الله عليكم ورحمة الله.